السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا من جديد. واخا الغياب كان طويل بزاف صراحة لقلة الدعم طبعا، ماشي لي شي حاجة زعما لشي حاجة اخرى. المهم بغيت غير نستشر معكم الا كنتم مهتمين بهاد يعني بهاد النوع ديال الفيديوهات، انني نشارك معكم الطلبيات اللي كنخدم، سواء في les cakes، سواء في الحلويات، سواء في المالح. الا كنتم مهتمين خليوها ليا في التعاليق ان شاء الله باش نبدا نصور فيديوهات تفصيلية زعما بالتفصيل على طريقه التحضير وطريقه باش كنخدم، حيت كل واحد وكيفاش كيخدم. الا كنتم مهتمين والى لقيت دعم صراحة في بهذا النوع ديال الفيديوهات غادي نبقى نشاركهم معكم. وهادو غير صور قليله لبعض الطلبيات اللي خدمت، اولا نقول غير واحد 3 ديال الصور. نتمنى الا كان عجبكم هذا النوع هذا ديال الفيديوهات خليوها ليا في التعاليق باش نبقى نشارك معكم، الطريقة والاثمنه ديال البيع اللي انا شخصيا كنبيع بهم. نتمنى الفيديو ينال اعجابكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.